لي لبناني وجماله. لبناني جبل رهيب وديع جالس بين البحر والسهول. لبناني فكرة بعيدة وعاطفة مشتعلة وكلمة علوية تهمسها الأرض في أذن السماء. لبناني حقيقة بسيطة عارية إذا نظرت في حوض ماء ما رأت غير وجهها الهادئ وملامحها المنبسطة. لبناني فتى ينتصب كالبرج ويبتسم كالصباح ويشعر بسواه شعوره بنفسه. لو لم يكن لبنان وطني لاخترت لبنان وطني. الذكرى 125 لولادة جبران خليل جبران. جبران الوجه الحقيقي للبنان.